بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض لكلوك أطفال شكله حلو جدا وسهل جدا في شغل. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس لسن سنة وممكن يوصل لسنة ونص وسنتين كمان، لأن الكروشيه بياخد وضع الرجل. ده كده شكله جميل جدا وسهل جدا في شغل. نوع الخيط اللي اشتغلت بيه هيمالايا افريداي وإبرة مقاس 3 الألوان. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ اللكلوك. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اللكلوك هنا بيبدأ معانا بقاعدة بيضاوية، وعشان القاعدة البيضاوية تطلع معاكي مظبوطة ويطلع الطول والعرض مقاربين للطول والعرض المقاس اللي هتشتغلي له، فبتشوفي كده سن الطفل اللي هتشتغلي له قد ايه ومقاس طول القدم بتاعه قد ايه. هتشوفي مقاس طول القدم كام ومقاس العرض كام، وبتطرحي العرض ده من الطول. نتيجة عملية الطرح دي بتشتغلي عدد من السلاسل بنفس الناتج ده. يعني نفترض ان عندك الطول 12 سنتي والعرض 6 سنتي، هتطرحي 12 ناقص 6 هيطلع عندك الناتج 6 سنتي. هتشتغلي في الأول عدد من السلاسل طوله 6 سنتي. تمام، طلع أكتر طلع أقل بتشتغلي ناتج عملية الطرح دي عدد من السلاسل بالسنتي، وبنبدأ بعد كده نشتغل. أنا هنا هشتغل لمقاس يلبس سنة. تمام، فهشتغل عدد من السلاسل. أنا عندي الطول طلع لي 12.3 والعرض 5.9، فهنعتبر إن الطول 12 والعرض 6، فهشتغل عدد من السلاسل طوله 6 سنتي. أول حاجة بتعملي عقدة البداية، وأنا هنا هشتغل 14 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. لما اشتغلت ال 14 سلسلة طلعت لهم 6 سنتي. تمام، وال6 سنتي دول هما ناتج عملية الطرح. لما طرحت الطول طرحت من العرض، لما طرحت العرض من الطول. تمام، انتي برضو بتعملي كده وبتشتغلي عدد من السلاسل بنفس الطول ناتج عملية الطرح، ويكون العدد زوجي. بعد كده بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. 1 2 3، وتدخلي جوه رابع سلسلة. 1 2 3، بتسيبي 3 سلاسل ارتفاع وتدخلي جوه السلسلة الرابعة اللي هي أول سلسلة من 14، تشتغلي جواها عمودين. 1 2، فكده يعتبر بارتفاع 3 سلاسل اشتغلنا 3 أعمدة. هنا المفروض نشتغل عند الجزء البيضاوي ده 6 أعمدة، فهنيجي في آخر السطر نشتغل ال3 الباقيين. بعد كده هتشتغلي على كل سلسلة عمود، فهيبقى عندك 12 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اشتغلنا على كل سلسلة عمود. باقي عندنا السلسلة دي هي اللي هنزود عليها، هنزود على أول سلسلة وعلى آخر سلسلة. تمام، أنا هنا عندي ما بين أول سلسلة وآخر عندي 12 عمود. انتي بقى لو مزودة في عدد السلاسل فممكن يبقى عندك 14 عمود أو 16 أو يبقى عندك 10، زي ما انتي شغالة عدد السلاسل. تمام، يعني الزيادة هتبقى هنا كده. أما هنا هيبقى عندك 6 أعمدة وهنا 6 أعمدة. هتدخلي بقى جوه آخر سلسلة تشتغلي ال6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. كده اشتغلنا على آخر سلسلة 6 أعمدة.
بعد كده بقى بنلف وبنشتغل على نفس السلاسل على كل سلسلة عمود، فبيبقى عندنا نفس عدد الأعمدة. أنا هيبقى عندي هنا 12 عمود، تمام، وانت هيبقى عندك عدد الأعمدة حسب عدد السلاسل اللي بدأتي بيها. فهتدخلي كده على أول سلسلة تقابلك وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة، تشتغلي أول عمود، تمام كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اشتغلنا على كل سلسلة عمود، تمام، بقى عندنا 12 عمود. انت هيبقى عندك عدد الأعمدة اللي في الجنب الأول، تمام. دلوقتي وصلنا لآخر سلسلة هنشتغل جواها 3 أعمدة، 1 2 3. واحنا كنا شغالين في الأول ارتفاع 3 سلاسل وعمودين ويعتبروا كده 3 أعمدة، فكده كملوا 6. بقى عندنا من هنا 6 أعمدة ومن هنا 6 أعمدة. هتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة اللي هي الأخيرة فوق، تمام. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي عليه. ده كده شكل السطر الأول. هنا بقى بتظبطي الخيط كده وبتقصي. خلاص احنا كده قفلناه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود، فكده اعتبر زودنا على العمود واشتغلنا عليه عمودين. بعد كده على العمود اللي بعده اللي هو تاني عمود بتشتغلي عمودين، 1 2. على التالت عمودين، 1 2. فاحنا كده زودنا على 3 أعمدة. هنيجي في آخر السطر ونزود على باقي الأعمدة اللي هما ال3 اللي في الآخر. هتشتغلي بعد كده على كل عمود من ال12 عمود أو عندك حسب عدد الأعمدة. يعني عندنا الجزء ده تمام ثابت، اللي بيتغير معاكي بس هو عدد الأعمدة اللي بنشتغلها ما بين القاعدة، ما بين الجنب ده والجنب ده. فأنا هنا عندي 12 عمود، انت هيبقى أكتر أو أقل. كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اشتغلنا على كل عمود من ال12 عمود. ده كده الشكل عندك. وصلنا كده لأول عمود من ال6 اللي اشتغلناهم جوه السلسلة، فهتشتغلي على كل عمود منهم عمودين، عمود 2. على أول عمود كده اشتغلنا عمودين، على التاني عمودين، 1 2. على التالت عمودين، 1 2. على الرابع عمودين، 1 2. وعلى الخامس وعلى السادس. فاحنا كده زودنا على ال6 أعمدة، اشتغلنا على كل عمود منهم عمودين، تمام. زودنا كام على 6 أعمدة؟ 1 2 3 4 5 6. بعد كده بنرجع نشتغل على كل عمود من ال12 عمود أو عدد الأعمدة اللي عندك. هنشتغل كده عمود على أول عمود، عمود على التاني، تمام. وبتكملي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر عمود عندك اللي هو بعده هيبقى فيه ال3 أعمدة اللي اشتغلناهم جوه آخر سلسلة. هتشتغلي كده. أنا هشتغل أكملهم 12 عمود وارجع لك. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، أنا عندي بقى 12، انت عندك حسب عدد السلاسل اللي بدأتيها، تمام. هنا وصلنا لل3 أعمدة اللي اشتغلناهم جوه السلسلة. هنشتغل على كل عمود منهم عمودين، 1
اتنين. على العمود التاني 1 2. على التالت عمودين 1 2. فكده برضو زودنا على 6 أعمدة 1 2 3 4 5 6. آخر السطر بتقفلي المنطلقة على تالت سلسلة. ده كده شكل السطر التاني. السطر التالت وده آخر سطر في القاعدة. تمام. هترتفعي سلسلة وتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي غرزة حشو. احنا هنشتغل الجزء ده كده اللي هو عند كعب الرجل بغرز الحشو، اما هنا ده اللي هيبقى عند الصوابع هنشتغله بأعمدة. فهتشتغلي كده غرزة حشو على العمود، غرزة حشو على العمود اللي بعده، غرزة حشو. كده اشتغلنا يعتبر 3 غرز حشو على كل عمود، غرزة حشو. على العمود اللي بعده بتشتغلي غرزتين حشو 1 2. على العمود اللي بعده غرزة واحدة، وعلى اللي بعده غرزتين حشو 1 2. فكده زودنا على 2 من العمود، اشتغلنا 2 من غرزة الحشو 1 2 مرتين. بعد كده هنشتغلي 5 غرز حشو على كل عمود، غرزة حشو 1 2 3 4 5. تمام. انا هنا اشتغلت 5 غرز حشو، هنا الجزء ده لحد غرزتين الحشو اللي اشتغلناهم على 6 عمود يعتبر. تمام. ده كده في اي عدد من السلاسل اشتغلتيه بتشتغلي بنفس الطريقه. اما لو انت مزوده في عدد السلاسل فبدل ما بتشتغلي 5 غرز حشو على كل عمود غرزه حشو بتشتغلي مثلا 7 او بتشتغلي 9 او بتشتغلي 5. يعني كل ما تزودي سلسلتين بيبقى عندك ازيد غرزتين حشو، وكل ما بتقللي سلسلتين بيبقى عندك اقل غرزتين حشو. يعني الزياده والنقصان في غرز الحشو بس. اما بعد كده هيبقى برضو عندك حسب ما انت لو شغاله عدد اعمده اكتر هيبقى عندك نفس الكلام. لو شغاله عدد سلاسل هتشتغلي 3 نص عمود، والنص عمود بنسحب اللفه كده بيبقى عندنا 3 لفات بناخدهم مع بعض. كده اشتغلنا اول نص عمود 2 3. كده اشتغلنا 3 نص عمود من بعد 5 غرز حشو او من بعد 7 او من بعد العدد اللي انت اشتغلتيه. هنشتغل بعد كده 5 عمود بلفة على كل عمود عمود بلفة 1 2 3 4 5. كده اشتغلنا 3 نص عمود، وبعد كده اشتغلنا 5 عمود بلفة. لما اشتغلنا الخامس عمود اشتغلناه على اول عمود من اللي كنا مزودين عليه. عندنا هنا 2 عمود على العمود ده على اول عمود منه. بعد كده هنزود على عمود وعمود لا، فهتشتغلي على العمود عمودين 1 2. على العمود اللي بعده عمود واحد بس، عمودين على اللي بعده عمود واحد، عمودين على عمود وعلى اللي بعده عمود واحد، عمودين على عمود وعلى اللي بعده عمود واحد، عمودين على عمود وعلى اللي بعده عمود. كده وصلنا لاخر عمود اللي هو اخر عمود من الستة. هتشتغلي عليه عمودين 1 2. تمام. فاحنا كده زودنا على كام عمود؟ على 6. 1 2 3 4 5 6. بعد كده هتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود. هنا اشتغلنا 5، هنا هنشتغل 4 بس. هتشتغلي كده عمود 2 3 4. هنشتغل 3 نص عمود 1 2
تلاتة. خمس غرز حشو، على كل عمود غرزة حشو. 1 2 3 4 5. لو انت بقى مزودة هيبقى عندك نفس عدد غرز الحشو اللي في الجنب الأول. بعد كده وصلنا لأول عمود اللي كنا شغالين هنا على العمود عمودين، ده أول عمود منهم. هتشتغلي عليه غرزتين حشو. 1 2. على العمود اللي بعده غرزة حشو واحدة، على اللي بعده غرزتين حشو. 1 2. على اللي بعده غرزة حشو واحدة، على اللي بعده غرزتين حشو. 1 2. وعلى آخر عمود غرزة حشو واحدة بس. تمام كده احنا زودنا على 5 من غرز زودنا 5 غرز حشو. واحدة اهي، 2 3، وهنا كانوا 2، فكده 4 5. اما هنا زودنا 6، لكن هنا زودنا 5 بس. تمام، وده كده شكل القاعدة عندك، وده كان آخر سطر فيه. احنا في السطر الجاي هنشتغل على الطرف الخلفي للعمود، فعشان الشغل يطلع معاكي مظبوط مش هنقفل بقى ونرتفع، هنسحب الخيط كده وهتقصي الخيط، تسيبي حته فتله كده ونقص الخيط عشان نقفل بيه. بتركبي الخيط في ابره التقفيل. تمام، وبتدخلي كده تحت الطرفين بتوع اول غرزه حشو عندك، تسحبي الخيط وتظبطيه بالشكل ده كده، وتدخلي ما بين الطرفين بتوع اخر غرزه حشو. تدخلي كده ما بين الطرفين وتكون عندك كده اللفتين دول فوق بعض بالشكل ده. تظبطي الشغل كده، فكده لما هنيجي نشتغل على الطرف الخلفي هيبقى كل الطرف الخلفي كده مظبوط معانا. بتلفي الشغل وفي ظهر الشغل كده بتدخلي تحت غرز الحشو، وبتكملي بقى تقفيله، وبعد كده بتقصي الخيط. وده كده طول القدم عندنا. تمام، حوالي 11.5، يعني اقل من 12، حاجه بسيطه كده. كده الكروشيه بيمط معانا في اللبس، وزي ما قلت لك هي بالشرط بقى يطلع معاكي 12 سنتي بالظبط، بس هيطلع اقرب ما يكون لطول القدم زي ما انت شايفه كده. تمام، اقل من 12، حاجه بسيطه. ده كده طول عندنا. طبعا انت بقى حسب المقاس اللي شغاليه لما هتقيسي هتلاقيه اقرب ما يكون لطول القدم. زي ما انت شايفه ده كده شكل القاعده معانا، عاطيه شكل القدم. تمام، هتعملي عقده البدايه. انت هنا ممكن تغيري اللون، يعني تشتغلي القاعده بلون وتشتغلي الباقي كله بلون. تمام، انا هنا هشتغل بنفس اللون. هتركبي بقى عقده البدايه فين؟ فوق غرزه الحشو، يعني فوق هنا فوق ال3 سلاسل، عشان لما نشتغل يبقى عندنا في النص بالظبط. هتدخلي كده على الطرف الخلفي وتسحبي الخيط وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على غرزة الحشو. تاخدي معاكي الخيط تحت الشغل وتدخلي على الطرف الخلفي للغرزة اللي بعدها، تسحبي الخيط وتشتغلي عمود على الطرف الخلفي، تشتغلي عمود. هيمشي معاكي السطر كله على كل غرزة اشتغلناها في السطر اللي تحت بتشتغلي على الطرف الخلفي منها عمود، سواء بقى حشو، نص عمود، عمود. يعني احنا كنا شغالين هنا نص عمود ومرة عمود وهنا حشو، فهتشتغلي على كل غرزة منهم على الطرف الخلفي منها عمود بلف. تمام، زي ما انت شايفة بيديكي الشكل ده، وده اللي بيساعد لما نتني الشغل كده يبقى في القاعدة مظبوطة معانا. فهتشتغلي كده على الطرف الخلفي لحد ما توصلي لآخر السطر. بعد ما اشتغلتي على كل طرف خلفي عمود وصلنا كده للآخر. تمام، هتقفلي بمنزلقة على 3 سلسلة. وده كده الشكل عندك، وزي ما انت شايفه القاعده اتنت معانا. واحنا هنا برضو ليه اللكلوك ممكن يلبس لمقاس اكتر من سنه، لان القاعده دي بتتمط معانا كده في اللبس. كروشيه ميزته ان هي بتتمط في الاول بياخد شكل الرجل، وبعد كده بقى لما الرجل بتكبر بيفضل ياخد شكل هبط. دلوقتي بقى هنشتغل بغرزه العمود الامامي والعمود الخلفي. انا هنا عندي عدد الغرز 60 عمود بلفه بما فيهم ارتفاع ال3 سلاسل. تمام، يعني العدد زوجي، انت هيبقى عندك العدد حسب عدد السلاسل، كل ما بتزودي سلسلتين بيزيد معاكي 4 عمود. دلوقتي بقى هنشتغل العمود الامامي، والعمود الامامي لما بيبقى في اول السطر بتدخلي كده في ظهر السلاسل وتسحبي الخيط
يبقى عندك لفتين على الإبرة، بتاخدي اللفتين مع بعض كده اشتغلنا غرزة حشو أمامية. هتشتغلي بعد كده سلسلتين. كده اشتغلنا العمود الأمامي، وده كده بيبقى شكله في أول السطر. العمود اللي بعده هتشتغلي عليه عمود خلفي. بتدخلي كده في ظهر الشغل وبتدخلي الإبرة من قدام العمود وتسحبي اللفة وتشتغلي العمود عادي. تروحي على العمود اللي بعده تشتغلي عليه عمود خلفي، عمود أمامي، يبقى مرة عمود أمامي ومرة عمود خلفي. فدلوقتي هنشتغل أمامي. تمام، هتشتغلي كده عمود أمامي، اللي بعده عمود خلفي، عمود أمامي، عمود خلفي. هتكرري كده لحد الآخر. على العمود بتشتغلي عمود أمامي، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود خلفي. بعد ما اشتغلتي على العمود عمود أمامي واللي بعده خلفي، آخر عمود عندك هيبقى عمود خلفي. تمام، هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. احنا هنا عملنا غرزة حشو وبعدين سلسلتين، بتدخلي على السلسلة اللي فوق تقفلي بمنزلقة. أنا هنا عندي 30 من العمود أمامي عمود خلفي. تمام، يعني عدد زوجي. فدلوقتي احنا هنتني الشغل بالشكل ده. تمام، وهنحط ماركر على نص الشغل. على نص الشغل منين؟ من اللي كان عندنا أعمدة فيه. يعني احنا كده هنسيب بداية السطر والعلامة هنحطها على الجنب التاني. هتحطيها في النص كده. تمام، على العمود الخلفي. يبقى احنا كده حطينا العلامة على العمود الخلفي. هيبقى عندنا نص عدد الأعمدة الأمامية في الجنب ده هو نفس عدد الأعمدة الأمامية في الجنب التاني. فأنا هنا مثلا عندي 15. تمام، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. في الجنب التاني برضه هيبقى عندي 15. انت بقى هيبقى عندك كل ما بتزودي سلسلتين بيزيد معاكي عمود أمامي في كل جنب، عمود أمامي وعمود خلفي. فلو عندك 16 هيبقى عندك في الجنب التاني 16 وهكذا. احنا هنا حطينا العلامة والتناقص هيبقى عندنا في الجزء ده، وهو ده اللي هيخليه يديكي الشكل ده. تمام، يبقى احنا كده البداية عندنا بتبدأ من عند كعب الرجل. تمام، أول حاجة هنشتغل على العمود الأمامي عمود أمامي، والعمود الأمامي في أول السطر بيبقى غرزة حشو أمامية وسلسلتين. بعد كده نشتغل على الخلفي خلفي، على العمود الأمامي عمود أمامي، وعلى العمود الخلفي عمود خلفي. وهيمشي معاكي الجزء ده كده عبارة عن على العمود الأمامي عمود أمامي وعلى الخلفي خلفي. هتشتغلي كده، احنا حاطين العلامة كده في بعدها عمود أمامي. تمام، عمود أمامي. هتشتغلي كده لحد ما تشتغلي لحد العمود الأمامي، ويبقى بقى عندك 2 من العمود الأمامي مش هتشتغلي عليه. بعد ما اشتغلتي عمود أمامي واللي بعده عمود خلفي، وصلنا هنا ان احنا سايبين قبل العلامة اهو 1 2 من العمود الأمامي. هتشتغلي في الأول على العمود الخلفي عمود خلفي، وهنا هنجمع الاتنين بغرزة واحدة كده، هنخليهم في السطر الجاي يبقوا عمود أمامي واحد بس. فهتدخلي كده تحت العمود الأمامي وتسيبي العمود الخلفي وتدخلي تحت العمود الأمامي. كده دخلنا بالإبرة تحت الاتنين عمود أمامي. تعملي بقى الشغل كده وتسحبي الخيط وتشتغلي عمود عادي كده. فكده اختصرنا الاتنين عمود الأمامي اللي تحت العمود أمامي واحد بس. على العمود الخلفي اللي عليه العلامة هتشتغلي عمود خلفي. كده اختصرنا العمودين الأمامي اللي قبل العلامة. اللي بعد العلامة اللي هي بعد الماركر هنختصر برضو الاتنين عمود أمامي. فهتدخلي تحت العمود الأمامي كده في ظهره وتسيبي العمود الخلفي تعدي من قدامه وتدخلي تحت العمود الأمامي. كده احنا معديين تحت الاتنين عمود أمامي. هتسحبي الخيط وتشتغلي العمود. فكده اختصرنا برضو العمودين اللي بعد العلامة. اختصرنا عمودين لعمود وهنا عمودين لعمود وما بينهم في عمود خلفي. هترجعي بقى تشتغلي على الخلفي خلفي وعلى أمامي أمامي عادي خالص. هنا بس اللي فيه تناقص، أما الباقي عادي. هتشتغلي كده على العمود الأمامي عمود أمامي وعلى العمود الخلفي عمود خلفي لحد ما توصلي لحد العمود الخلفي. بعد ما اشتغلتي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، في الآخر عندنا عمود خلفي. هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة.
السطر اللي بعده بتشتغلي على الأمامي أمامي، والأمامي في أول السطر بيبقى غرزة حشو أمامية وبعدها سلسلتين، وتبدأي بقى تشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى العمود الأمامي عمود أمامي، على الخلفي خلفي، وعلى الأمامي أمامي، وبتكرري كده وبتشتغلي لحد ما توصلي ان انت تبقي سايبه 2 من العمود الامامي. 1 2 الاتنين عمود اللي قبل العلامه 1 2، يعني اخر عمود هتشتغلي عمود امامي على العمود. بعد ما اشتغلتي على الامامي امامي وعلى الخلفي خلفي وصلنا ان احنا سايبين 1 2 من العمود الامامي. بتشتغلي في الاول على العمود الخلفي عمود خلفي، وبتجمعي العمودين زي ما اشتغلنا تحت كده. بتنزلي كده في ظهر العمود الامامي الاول والعمود الامامي اللي بعده، تمام. تسحبي الخيط وتشتغلي العمود كده. بقى عندنا عمود امامي واحد، اختصرنا العمودين في عمود. على العمود الخلفي اللي هو عليه كان العلامة بتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وترجعي تختصري العمودين اللي بعد العلامة. فبتدخلي تحت العمود الامامي الاول وتحت العمود الامامي التاني، يعني مش بنشتغل احنا كده برضو، بنختصر العمود الخلفي، تمام. هتشتغلي كده العمود، فكده اختصرنا عمودين من هنا خليناهم عمود، وعمودين من هنا خليناهم عمود. هترجعي بقى تشتغلي على الخلفي خلفي وعلى الامامي امامي، على الخلفي خلفي وعلى الامامي امامي، وبتكرري كده لحد الاخر. واحنا كل ما بنشتغل الجزء ده بيتم معانا بالشكل ده، تمام. هتشتغلي كده لحد اخر السطر على العمود الخلفي عمود خلفي. بعد ما وصلتي ان اشتغلتي اخر عمود كان خلفي، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر اللي بعده بتدخلي كده وتشتغلي غرزة الحشو الأمامية وبعدها سلسلتين. كده اشتغلنا العمود الأمامي على الخلفي خلفي وعلى الأمامي أمامي، على الخلفي خلفي وعلى الأمامي أمامي، وبتشتغلي كده بنفس الطريقة لحد ما تشتغلي وتبقي سايبة العمودين الأماميين اللي قبل العلامة، تمام. أنا كده اشتغلت على العمود الخلفي عمود خلفي. كده فاضل لي عندي هنا 2 عمود أمامي، هنختصرهم مع بعض بغرزة عمود أمامي واحدة بس. فبتدخلي كده بنفس الطريقة اللي اشتغلناها تحت، وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود الأمامي. كده اختصرنا زي ما انت شايفة كده، بنختصر طول ما احنا طالعين. على العمود الخلفي بتشتغلي عمود خلفي، وبنختصر العمودين اللي هما بعد العلامة، العمود الأمامي، وندخل تحت العمود الأمامي برضو ونختصرهم كده في عمود واحد. زي ما انت شايفة ده كده بيبقى الشكل عندك في النص. بعد كده هترجعي تشتغلي على الخلفي خلفي وعلى الأمامي أمامي. اشتغلي كده على العمود الخلفي عمود خلفي وعلى العمود الأمامي عمود أمامي لحد ما توصلي لحد آخر السطر. بتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي. آخر السطر بعد ما اشتغلتي العمود الخلفي بتقفلي منزلقة على تاني سلسلة. احنا كده اشتغلنا 4 سطور من العمود الأمامي والعمود الخلفي. كده كان أول سطر ده اللي هو الأعمدة. أما العمود الأمامي والخلفي 1 2 3 4. دلوقتي بقى هنشتغل الرقبة، هتبقى من الجزء ده كده بغرز الحشو. أما هنا برضو عمود أمامي وعمود خلفي زي هنا كده، تمام. ده هيبقى الشكل عندك غرز حشو، وهنا هيبقى أعمدة أمامية وخلفية. هنا عشان تحردي للرقبة، تمام، وتحددي الجزء ده. احنا هنا في الأول كان عندنا في الجزء ده كده 15 من العمود الأمامي، هنقسمهم بالنص، تمام. فالنص عندنا 7.5، فاحنا هنشتغل في الأول 7 وبعد كده 8، تمام. يعني هنخلي دايما الجزء اللي عند الرقبة أقل بعمود أمامي من الجنب ده ومن الجنب ده. لو انت بقى شغالة مقاس أكبر بتخلي الجزء ده أكتر 2 عمود أمامي، تمام، عشان برضو ايه تبقى الرقبة أضيق ما توسعش معانا أوي.
هتعدي بقى بالطريقة اللي انا هوريها لك دي عشان ما تتلخبطيش. هنعد كده من السطر اللي تحت اللي كان فيه عندنا 1 2 3 4 5 6 7 تمام 8 9 10 11 12 13 14 15. فهتعدي 1 2 3 4 5 6 7 وتحطي الماركر على رقم 8 تمام. هنشتغل بقى غرز حشو لحد ما نوصل للعمود الخلفي ده، وبعد كده بنرجع نشتغل تاني بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي. بعد كده بتلف الشغل وبتعدي برضو من هنا 1 2 1 2 3 4 5 6 7 وعد العمود الأمامي الثامن بتحطي الماركر تمام. فكده هنشتغل لحد هنا اللي هو لحد هنبدأ بقى لما نلف هنبدأ من على العمود الخلفي. هيبقى ده كده الوش من قدام، واما دي كده هتبقى الرقبة. انت بقى لو شغالة لمقاس اكبر، لو انت شغاله المقاس اصغر او مقاس اكبر حاجه بسيطه فبتبقى عدد السطور عندك نفس الكلام. اما لو شغاله المقاس اكبر بكتير، يعني مثلا مزوده مشغله 18 سلسله، فبتزودي سطر من الاعمده دي تمام. بدل ما هم 4 تخليهم 5، ولو المقاس اكبر بتخليهم 6. ولما بتيجي بقى تحردي بتشوفي النص قد ايه وتقللي عمود او عمودين. لو المقاس اكبر بتقللي عمودين، يعني هنا بيبقى اقل من هنا بعمودين، عند الرقبه اقل بعمودين امامي. ده لو المقاس اكبر. اما لو المقاس اصغر بيبقى بنفس الطريقه برضو كده. دلوقتي هنشتغل الجزء اللي عند الرقبه، فهترتفعي سلسله وتشتغلي على السلسله اللي احنا كنا بنرتفعها سلسلتين. هتدخلي جوه السلسله دي تشتغلي غرزه حشو. كده يعتبر اشتغلنا على العمود الامامي غرزه حشو، على الخلفي غرزه حشو، على الامامي غرزه حشو، على الخلفي غرزه حشو، على الامامي غرزه حشو. هتكرري كده لحد ما توصلي للعمود الخلفي اللي قبل العلامة بتشتغلي عليه غرزة حشو. هتشتغلي كده غرز حشو، واحنا في الجزء ده كده هيبقى عندنا 14 من غرزة الحشو. كده اشتغلنا على كل عمود أمامي غرزة حشو، وعلى كل عمود خلفي غرزة حشو، وآخر غرزة حشو اشتغلناها على العمود الخلفي اللي قبل العلامة. تشيلي بقى العلامة خلاص، كده كده هتعرفيها عشان هنشتغلها بالعمود الأمامي. وهتشتغلي على العمود الأمامي عمود أمامي زي ما كنا بنشتغل تحت، الاختلاف بس ان احنا اشتغلنا غرز حشو. وعلى الخلفي خلفي وعلى الامامي امامي لحد ما تبقي سايبه 2 من العمود الامامي. بعد ما اشتغلتي بنفس الطريقه وصلنا ان احنا اشتغلنا على العمود الخلفي عمود خلفي، وبقى عندنا 2 من العمود الامامي قبل العلامه. هتدخلي كده وتختصريهم زي ما اشتغلنا تحت بعمود واحد. كده اختصرناهم زي ما انت شايفه. بتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، يعني هنا كده بيبقى عندك العمود الخلفي فوقيه عمود خلفي. هنا بقى عندنا 2 من العمود الأمامي بنختصرهم مع بعض بنفس الطريقة، يعني بنختصر الاتنين اللي قبل والاتنين اللي بعد العمود الخلفي. ترجعي بقى تشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى الأمامي أمامي لحد ما تشتغلي على العمود اللي عليه العلامة عمود أمامي. أنا كده اشتغلت لحد ما وصلت للعمود الأمامي اللي كان عليه العلامة، اشتغلت عليه عمود أمامي، وده كده شكل الوش زي ما انت شايفة تمام. دلوقتي بقى هنشتغل بغرز الحشو. فهتدخلي كده وتشتغلي غرزة حشو على العمود الأمامي غرزة حشو، وعلى العمود الخلفي غرزة حشو، على الأمامي غرزة حشو، وعلى الخلفي غرزة حشو. بتكرري كده، وآخر غرزة حشو بتشتغليها على العمود الخلفي. بعد ما اشتغلتي على كل عمود غرزة حشو، هنا عدد غرز الحشو 15، هنا 14 عشان كنا بادئينها بعمود أمامي وناهيينها بخلفي، أما هنا عشان بادئين على العمود الخلفي وناهيينه على العمود الخلفي فالغرز 15 فرد يعني. هتقفلي منزلقة بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو، وهنشتغل بنفس الطريقة. ترتفعي سلسلة وهيبقى عدد غرز الحشو ثابت عندك في أول السطر وفي آخره، يعني في الأول هنا أنا عندي 14 هيبقى 14. فهتشتغلي كده على كل غرزة حشو وغرزة حشو لحد ما تشتغلي على آخر غرزة حشو وغرزة حشو، وبعدين تشتغلي عمود أمامي عمود خلفي عمود أمامي عمود خلفي، وبتبقي سايبة الاتنين العمود الأمامي تمام. يعني هنا غرز حشو وهنا بنفس الطريقة كده عمود أمامي وعمود خلفي. كده اشتغلنا لحد ما وصلنا ان احنا اشتغلنا على العمود الخلفي وفي 2 عمود أمامي قبل العلامة اللي هي كان عندنا العمود الخلفي، فبتختصريهم مع بعض كده بنفس الطريقة.
هتشتغلي بعد كده عمود خلفي على العمود الخلفي، وتختصري الاتنين عمود امامي اللي بعده. كده احنا وصلنا ان بقى عندنا 3 من العمود الامامي. تمام، اللي هو العمود التالت منهم هو اللي اختصرنا عمودين في عمود. هتشتغلي بقى عمود خلفي، وعلى الامامي امامي، وعلى الخلفي خلفي، على الامامي امامي، وبعدين تشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو لحد اخر السطر. بعد ما قررتي ووصلتي لاخر السطر واشتغلتي على اخر غرزة حشو غرزة حشو، بتقفلي بمنزلقة ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو، وترتفعي سلسلة تشتغلي على اول غرزة حشو تقابلك غرزة حشو، على اللي بعدها غرزة حشو، وبتكرري كده، وبتشتغلي هنا على العمود الامامي عمود امامي، وعلى الخلفي عمود خلفي، وبتسيبي لي اخر عمودين. تمام، لو انت شغاله بقى المقاس اكبر هيبقى عندك لسه بتكملي، اما لو شغاله نفس المقاس فهيبقى قرب يخلص معانا خلاص. كده اشتغلنا على العمود الامامي عمود امامي، وعلى الخلفي خلفي. انا عندي واحد بس من العمود الامامي قبل التناقص، انت بقى هيبقى عندك حسب عدد السلاسل. تمام، لو انت شغاله المقاس اصغر فهيكون كده خلاص هنا مفيش عمود. هتدخلي كده تشتغلي تناقص على العمودين، وبعدين تشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، تناقص على العمودين 1 2، وترجعي بقى تشتغلي على الخلفي خلفي، وعلى الامامي امامي. ده كده الشكل عندك زي ما انت شايفه، خلاص قرب يخلص معانا، والرقبه بتضيق زي ما انت شايفه كده. بعد كده هتشتغلي بغرز الحشو، فهتشتغلي على كل عمود غرزة حشو، على كل غرزة حشو اسفة غرزة حشو، لحد ما توصلي لحد اخر غرزة حشو بتشتغلي عليها غرزة حشو. بعد ما اشتغلتي على كل غرزة حشو غرزة حشو وصلتي لاخر غرزة حشو، بتقفلي بمنزلقة ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو، وترتفعي سلسلة وتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو. هتشتغلي هنا بقى على كل غرزة حشو غرزة حشو، وهنا هيبقى فاضل عندنا الاتنين العمود اللي هنختصرهم مع بعض، فهتشتغلي لحد غرزة الحشو غرزة حشو. اما لو لسه بتكملي فهتكملي بنفس الطريقة برضه. انا كده اشتغلت لحد ما وصلت ان هنا بقى عندي 2 عمود امامي، اخر غرزة حشو بعدها 2 عمود امامي. هنختصر الاتنين عمود امامي مع بعض. تمام، وبعد كده بتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وتختصري الاتنين عمود الامامي اللي باقيين مع بعض. وهنا بقى مفيش بعد كده أعمدة في غرز حشو، هتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو. احنا كده فاضل لنا سطر واحد ويخلص معانا. تمام، هتشتغلي كده على كل غرزة حشو غرزة حشو لحد ما توصلي لحد آخر غرزة حشو. بعد ما اشتغلتي ووصلتي لحد آخر غرزة حشو، بتقفلي بمنزلقة ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو. كده فاضل لنا سطر واحد ويخلص معانا، يعني السطر ده الأخير. هترتفعي سلسلة وتشتغلي غرزة حشو على غرزة الحشو، وبتكرري كده على كل غرزة حشو بتشتغلي غرزة حشو لحد ما توصلي هنا بقى عندنا عمود وعمود. تمام، لحد ما توصلي لغرزة الحشو الأخير. بعد ما اشتغلتي على غرزة الحشو الأخيرة غرزة حشو، هنختصر العمودين دول مع بعض. فبتدخلي على العمود وتسيبي العمود الخلفي، تعدي من قدامه كده وتدخلي تحت العمود الأمامي، وتختصري الاتنين العمود الأمامي مع بعض كده بعمود واحد. ده لما يبقى ده السطر الأخير عندك. بعد كده هترجعي تشتغلي على كل غرزة حشو وغرزة حشو. تمام، لو انت بقى هنا حسيتي ان الرقبه ضيقه معاكي فممكن ما تشتغليش السطر الاخير ده، تسيبي الرقبه واسعه. تمام، اما لو لقيتي الرقبه واسعه معاكي فممكن بقى بعد كده تشتغلي سطر فوق غرز الحشو وغرز الحشو. تمام، على كل غرزه حشو وغرزه حشو. اما دلوقتي هتكرري كده لحد ما توصلي لاخر غرزه حشو، هتشتغلي عليها غرزه حشو. بعد ما اشتغلتي على كل غرزه حشو وغرزه حشو، ده كده الشكل عندك. تمام، اخر السطر بعد ما اشتغلتي اخر غرزة حشو هتسحبي الخيط كده، وبتخلي حتة خيط طويلة شوية بالشكل ده كده عشان نقفل بيها، وبتقصي الخيط. بعد ما قصيتي الخيط بتركبيه في إبرة التقفيل، وبتدخلي تحت أول غرزة حشو تحت الطرفين بتوعها بالشكل ده. تسحبي الخيط وتعديه
من الظهر كده. تمام، يبقى احنا دخلنا الخيط تحت الطرفين بتوع غرزة الحشو من قدام. تحت الطرفين بتوع اخر غرزة حشو تدخلي كده ما بين الطرفين، وتدخلي كده وتدخلي تحت الطرف ده والطرف اللي وراه. يبقى احنا كده دخلنا ما بين الطرفين وعدينا بالشكل ده. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتظبطي بقى الشغل بحيث ان السطر كله من فوق يبقى شبه بعضه بالشكل ده. هنا بقى لما هتيجي تقفلي هتقفلي تحت غرز الحشو، هتدخلي كده تحت السطر وتعدي من تحت السطر اللي تحته، تظبطي الشغل بالشكل ده. تمام، تعدي من تحت السطر اللي تحته وبعدين تعدي من تحت السطر اللي تحته، تعدي من تحت السطر اللي تحته وتعدي من تحت السطر اللي تحته كده. ده وصلنا للسطر اللي هو تحت غرز الحشو. تروحي جايه بقى مثبته كده في الايه في الجزء اللي هو فيه الاعمده الاماميه، تمام. فكده خط عندك مفيش بقى، مش باين بقى التقفيل من ظهره عشان بيبقى من جوه برضه نفس الشكل. هتقصي بقى الخيط خلاص. ده كده الشكل عندك بعد ما خلص، وزي ما انت شايفه شكله حلو جدا، وان شاء الله يكون كان سهل عليكي. انا كده خلصت معاكي فيديو اللاكلوك. اتمنى ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.